صباح الخير الخوت، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا غادي يكون شوية تحذيري كيف الفيديو اللي قبل. المنصة ديال سترا نقدروا نقولوا واحد 90% يعني نحطوها في القائمة ديال، يعني القائمة السوداء ديال المواقع اللي صافي غادي تسدو، صافي يعني سالات وقيتها. الاجتماعات اللي داروا البارح وداك التخربيق اللي اصلا ما عرفتش، ولكن ما تعرفتش انا بدوك الاجتماعات ديالهم تيجوني تخربيق وصافي، déjà كيكون موجدين شنو يقولوا. قالك غادي يعني دوك الطلبات، دوك المهام اللي كنا تنديرو غادي يتبدلو لواحد. زد عليها السحب، تقدر تسحب المبالغ اللي عندك في الحساب بالرباح وراس المال ابتداء من 1 يناير. قال لك ثاني المكافأة ديال الدعوة ديال الأعضاء غتولي 35، و ستتم زيادة كل مستوى كابتن. هادي ما عندنا ما نديرو بها، هادي شي ما عندنا ما نديرو بها. المهم نجيو دابا لهاد الجديد. هادي هاد الجديد قلت لكم البارح، قلت لكم المنصة الا ما سداتش فغدير هاد ال plan ديال التجديد، يعني باش انك تبقى في المنصة وتقدر تخدم غتعاود تاني تحط فلوس. دابا غادي تحط 100 دولار يعني اللي عنده VIP 2 100 دولار، اللي عنده VIP 3 200 دولار. ونفس الامر كينطبق على يعني كاع ال VIP ات. كيف ما كتشوفوا دابا المنصة ولات كتخليك تحط فلوس، غير كتحط فلوس وانت ما كتخرجش، السحب محبوس وانت غتبقى غير تحط فلوس. ال plan اللي غادي يكون دابا فاش غتحط تاني هاد 100 دولار هادي وغتزادك في الحساب ما تقدرش تسحبها. علاش؟ حيت مازالين يعني ما بين ديك 3 ايام و 7 ايام اللي قالوا ديال اللي غادي يكون واقف فيها السحب، راه حنا مازال داخلين فيها. يعني ما عرفناش واش ديك 7 ايام تقدر تزيد تقدر تنقص، حيت هما قالك غير وقت تقريبي، حتى هما ما عارفينش 100%. فبالتالي بنادم يبعد من المنصة من الأحسن. انا الخوت راه فقت مع 7، درت لكم هاد الفيديو غير باش بنادم ما يتقيدش ويمشي يحط فلوس. راه المنصة صافي سدات الخوت، ماشي سدات، مازال خدام كتثبت في بنادم باش يحط فلوس وصافي، هذا ما كان. اما باش انكم الخوت تعولوا على صرا غادي ترجع كيف كانت الى اخره، ما غاديش ترجع كيف كانت. صرا تقدر ترجع بسمية اخرى، بلوغو جديد، منصة جديدة، يعني الناس اللي كانوا خدامين فيها غادي يديروا منصة اخرى بسمية جديدة وتبدا الخدمة من جديد. اما يعني نفس الموقع ونفس هادشي دابا اللي تعاودوا تبقاو خدامين فيه واحد 3 سنين ولا عام اخر، فغير نساو هاد القضية هادي ما كايناش. بنادم راه تيبان ليا ساخط شوية و عاقب شنو كاين. دخلنا لهاد ال groupe الثاني ديالو، كما كتشوفوا بنادم راه طالع له الدم، اما كيعني انه بنادم بدا كيحس بالضربه شوية. هنا تيقولوا الاشتراك وداك التخربيق، هادشي تخربيق الخوت. تا بنادم اللي كيصيفط هنا تخربيق، و تا هاد les admins هادو وهادشي غير تخربيق، ما يعني نساوهم. انا موجد لكم واحد الفيديو الخوت، كنتسنى يوصلني السحب ان شاء الله، نتاكد بلا الموقع خدام مزيان وغادي نشاركو معاه غالبا من واحد 2 سوايع ل 3 غادي نكون حطيت الفيديو. يعني الا كنتي كتشوف الفيديو هادي ساعتين، ادخل la chaîne. غتلقى الفيديو تفرج فيه. الى المنصة قنعاتك وعجباتك الخدمة فيها فتوكل على الله. وطبعا الخوت بنادم يعرف باللي هاد المنصات هادو راه ما دايمينش، والنسبه ديال الخطر يعني كتكون طالعه، خصوصا اننا في الاخر ديال العام، فبنادم يرد بالو. بالنسبة لأولئك الذين نجحوا في تجديد اشتراكاتهم سأمنحهم الإذن تدريجيا بمشاركة سجلات الاستخراج الخاصة بهم. تبديد جميع الشائعات دعونا نتطلع إلى ذلك معا. لا أنا ما بغيتش، أنا بعدا بقيت نحط الريال في الصرا، والأغلبية غادي يتفق معايا. ما فهمتش أنا هادو تيديرو j'aime علاش كيديروها، الله أعلم. هما الإخوان تحياتي ليكم ونهاركم مبروك، نشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي. تحياتي.